مباراة نادي القوة الجوية القادمة ضد نادي زاخو في الأسبوع ال 18 من بطولة الدوري العراقي الممتاز. بمشيئة الله تعالى النهارده هنتعرف مع بعض على الموعد والتوقيت وعلى القناة الناقلة لهذه المباراة، وهنتعرف أيضا على ترتيب الفريقين في جدول المسابقة وأيضا على نتائج الفريقين في الأسبوع الماضي. لكن طبعا قبل ما نبدأ أتمنى من حضراتكم الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة لمتابعة جميع فيديوهاتنا القادمة بمشيئة الله تعالى. طبعا نادي القوة الجوية بعد أن حقق المكسب بنتيجة قاسية في الأسبوع الماضي على نظيره نادي الصناعة بنتيجة 4-0 أصبح متصدرا لجدول الترتيب برصيد 35 نقطة من 17 مباراة بعد أن حقق المكسب في 10 مباريات وتعادل في 5 مباريات وهزم في مباراتين. أما نادي زاخو فأيضا حقق المكسب في الأسبوع الماضي على نظيره نادي الطلبة بنتيجة 1-0 في مباراة غير متوقعة من الجميع. يفاجئ طبعا نادي زاخو نظيره نادي الطلبة ويخطف منه الثلاث نقاط ليبقى في ترتيب المركز ال11 برصيد 21 نقطة من 17 مباراة. حقق نادي زاخو المكسب في 5 مباريات وتعادل في 6 مباريات وهزم أيضا في 6 مباريات. وسوف يخوض الفريقين بمشيئة الله تعالى المباراة القادمة نادي القوة الجوية ونظيره نادي زاخو على استاد نادي زاخو يوم الجمعة القادمة الموافق طبعا 24/2/2023. المباراة هتكون بمشيئة الله تعالى الساعة 4:15 مساء بتوقيت العراق، وسوف تنقل عبر قناة العراقية الرياضية. بكده طبعا يبقى تعرفنا مع بعض على الموعد والتوقيت وعلى القناة الناقلة وعلى ترتيب الفريقين وايضا على نتائج الفريقين في الاسبوع الماضي. طبعا لو عجبكم فيديو النهارده ما تنسوش تدعمونا بلايك للفيديو والاشتراك في القناة لمتابعة باقي فيديوهاتنا القادمة بمشيئة الله تعالى. طبعا في هذه المباراة أنا بتوقع مكسب نادي القوة الجوية بنتيجة 1-0 على نظيره نادي زاخو. طبعا مباراة هتكون صعبة جدا بين الفريقين، ولكن طبعا ده توقعي بالنسبة للمباراة القادمة وبالنسبة طبعا مكسب نادي القوة الجوية. لو حضراتكم أيضا من متوقعي نتائج المباريات فيا ريت طبعا تكتبوا لنا تعليقاتكم في صندوق التعليقات. دمتم على خير والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.